صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم رب جبريل وإسرافيل وميكائيل ومحمد النبي صلى الله عليه وسلم. أعوذ بك من النار، أعوذ بك من النار. اللهم رب جبريل وإسرافيل وميكائيل ومحمد النبي صلى الله عليه وسلم. أعوذ بك من النار، أعوذ بك من النار. اللهم رب جبريل وإسرافيل وميكائيل ومحمد النبي صلى الله عليه وسلم. أعوذ بك من النار، أعوذ بك من النار. اللهم رب جبريل وإسرافيل وميكائيل ومحمد النبي صلى الله عليه وسلم. أعوذ بك من النار، أعوذ بك من النار. اللهم رب جبريل وإسرافيل وميكائيل ومحمد النبي صلى الله عليه وسلم. أعوذ بك من النار، أعوذ بك من النار. اللهم رب جبريل وإسرافيل وميكائيل ومحمد النبي صلى الله عليه وسلم. أعوذ بك من النار، أعوذ بك من النار. اللهم رب جبريل وإسرافيل وميكائيل ومحمد النبي صلى الله عليه وسلم. أعوذ بك من النار، أعوذ بك من النار. اللهم رب جبريل وإسرافيل وميكائيل ومحمد النبي صلى الله عليه وسلم. أعوذ بك من النار، أعوذ بك من النار. اللهم رب
جبريل وإسرافيل وميكائيل ومحمد النبي صلى الله عليه وسلم. أعوذ بك من النار. أعوذ بك من النار. اللهم رب جبريل وإسرافيل وميكائيل ومحمد النبي صلى الله عليه وسلم. أعوذ بك من النار. أعوذ بك من النار. اللهم رب جبريل وإسرافيل وميكائيل ومحمد النبي صلى الله عليه وسلم. أعوذ بك من النار. أعوذ بك من النار. اللهم رب جبريل وإسرافيل وميكائيل ومحمد النبي صلى الله عليه وسلم. أعوذ بك من النار. أعوذ بك من النار. اللهم رب جبريل وإسرافيل وميكائيل ومحمد النبي صلى الله عليه وسلم. أعوذ بك من النار. أعوذ بك من النار. اللهم رب جبريل وإسرافيل وميكائيل ومحمد النبي صلى الله عليه وسلم. أعوذ بك من النار. أعوذ بك من النار. اللهم رب جبريل وإسرافيل وميكائيل ومحمد النبي صلى الله عليه وسلم. أعوذ بك من النار. أعوذ بك من النار. اللهم رب جبريل وإسرافيل وميكائيل ومحمد النبي صلى الله عليه وسلم. أعوذ بك من النار. أعوذ بك من النار.